ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة. شكرا لزميل العزيز وليد الفراش، شكرا للكباتن الاعزاء في كل مكان، سيداتي وسادتي احبائي في كل مكان، ارحب بحضراتكم في هذا اليوم الكبير جدا من هنا في ملعب المملكه ارينا، حيث اليوم الافتتاحي لهذا الاستاد الجميل في مباراة الاولى من بطولة كأس موسم الرياض، حيث اللقاء الذي يجمع بين انتر ميامي الامريكي ضد الهلال السعودي وسط هذه الاجواء المليئة بالمتعة والجمال قبل انطلاقة أحداث بطولة كأس موسم الرياض، حيث الجميع ينتظر اللحظة التاريخية في هذا الكرنفال العالمي الذي سنشاهد وإياكم في افتتاح الملعب الجديد كينغدوم أرينا، معقل نادي الهلال الجديد، وبالتأكيد أمام انتر ميامي، أمام ليونيل ميسي، وأمام الكثير من النجوم. كل التحايا لكم أينما كنتم، نرجو للجميع أن يستمتع معنا في هذا اليوم التاريخي من هنا في قلب الرياض، هنا على ملعب الهلال الجديد كينغدوم أرينا الذي يستضيف المباراة الأولى في كأس موسم الرياض، وبالتأكيد نحن وإياكم وعبر 14 قناة فضائية، بالإضافة إلى منصات عبر اليوتيوب وعبر شاهد وعبر المعقل الجديد لنادي الهلال. كرة أمامية، محاولة هجومية، تغطية، وبعد ذلك إبعاد ركنية في توقيت مبكر. السؤال الكبير على تنفيذ نيفيش، يلعب كرة عرضية، الدفاع تدخل، الإبعاد من جانب سواريز، رأسية أخرى تصل لكنها بعيدة على نيفيش، وفي الأخير تدخل وعودة بعد ذلك في وسط الميدان، لمسة محاولة ميسي، مر لكن نيفيش تدخل، وبعد ذلك إلى وجود خطأ، يحصل كرة، يحصل على الخطأ ليونيل، لمسة هلالية على تاب المرمى، والحمدان بكرة وفرصة، يا إلهي البينية، حمدان يحاول في هذه الأثناء، حلوة حلوة حلوة، مترو تمرير المين، لكن لمسات رويز لإنتر ميامي، مرور جميل وتسديدة وكرة، لكن فيها تسلل، نعم فيها تسلل. اللقطة الماضية على سواريز، لقد كانت فرصة، صافج انتظار، لمسة لصبيج، يا هلال شيء من الخيال، لقطة جميلة خيالية، كورة ولا أروع، الله الله، تيكي تاكا هلالية أمام اليوم، يا لها من ليلة، يا لها من تمريرة، يا لها من لمسة، يا لها من لقطة، يا له من هدف، يا له من مترو. شوف مرة أخرى متروفيتش لمالكوم، سيرتي الانتظار، وينك يا مترو؟ شيء من الخيال في أدائه، لحظة لحظة، فيها كلام هذه اللقطة، فيها كلام هذه اللقطة. ضيف على عيني وراسي انتر ميامي، لكن لابد من تقديم من تطبيق القانون حتى تصل الكرة إلى نيفيش، نيفيش عرضية خطيرة، الحمدان تسديده الثاني، يا زعيم يا زعيم يا زعيم يا زعيم، الله الله الله، الثاني للحمدان ولا أروع. أي هلال هذا، أي سحر هذا، هذا ما يعرف بالسحر الحلال، هذا هو مفهوم الهلال، هذه شخصية الزعيم، وليلة من ليالي الزعيم، دقائق هلالية، انتر ميامي إنه يثير الشفقة أمام زعيم آسيا. روبن شوفها مرة أخرى، الحمدان في زاوية بعيدة، تهادت، ذهبت، توجهت، عانقت الشباك، ابتسمت، فرحت بالوصول. ليو بينية جميلة، البا في هذه الأثناء لسواريز، يا إلهي مستحيل. اللقطة كان فيها تسلل على لويس إتو، كان فيها تسلل، اشتقت ليو على اليسار، جميلة لألبا وسواريز، خلصها حبيبي، يا إلهي كان فيها تسلل
تسلل اللقطة الماضية، لكن حبيب في الموعد. حبيب الوطيان كان في الموعد في اللقطة الماضية. عمل كليو، طلب الكرة من جانب اليوم، يدن يلعب الكرة باتجاه ميسي، ولكن التغطية في اللحظة الأخيرة، وبعد ذلك الإبعاد. الكرة بدالي النهاية إلى ركنية، نعم ركنية لليوم. كان كثير من الكلام. تلعب عرضية خطيرة، لكن حبيب الوطيان يتدخل تسديدة، لكنها مرت جميلة. سواريز خطيرة، لكن عدت يا بوسكيتس. آسف في اللقطة الماضية، بوسكي كان في اللقطة الماضية. طبعا سواريز مثل هذه المواقف لا تضيع. كرة اللي كانت عند بوسكيتس محور الأرض في سنوات مع البارسا، طويلة لميشايل، وكرة يا إلهي يا سيرجي، الله على النظرة يا سيرجي. أي سافيتش هذا يا جماعة، ولا أروع خلف المدافعين. المحاولة، الخطورة، التمريرة، اللمسة، والدفاع يتدخل. محاولة مرور أمام أكثر من لاعب بدون أن يحصل على فرصة لأن يتنفس. كرة بينية خطيرة، فرصة لإنتر ميامي، والتعادل. قد يأتي الفرصة الهدف الأول فيها تسلل. أي تعادل 2-0 للهلال. حتى لقطة سواريز فيها تسلل. متوتر لويزيتو في هذه اللقطة، ما إذا كان فيها تسلل أم لا. إشارة من الحكم المساعد بوجود تسلل. شوفها مرة أخرى، شوفها مرة ثانية. الكرة التي كانت لمصلحة غريسيال، وبعد ذلك من اللقطة في انتظار ما إذا كان في تسلل أم لا. سواريز مع الحكم دينا ألفيش، طاقم تحكيم نسائي من البرازيل يدير أحداث هذه المباراة. كما استمعنا سيداتي وسادتي، الحكم يشير إلى وجود هدف لإنتر ميامي. نعم، اللقطة وضحت أن الكرة جاءت من المدافع جحفلي ولم تكن من غريسيال، وبالتالي فإن سواريز يسجل هدف فريقه الأول في هذه. ميسي موجود، لمسة اليوم لسواريز، تمريرة الرد، تعادل. كان فيها تسلل على ليو في قرار الحكم المساعد. يا إلهي على لقطة مرة أخرى تثير الأجواء. غلطة دفاعية أخرى في دفاع الهلال ينجح من خلالها فريق إنتر ميامي من الوصول إلى هدف ثاني. يحاول ميشايل، بينية خطيرة، الحمدان بكرة عرضية وبالراس يا ميشايل، الثالث. الله يا ميشايل، أي ارتقاء، لمسة ولا أجمل. ليالي الزعيم، ما مثلك ليالي الزعيم في الكينغدوم أرينا. هلال ولا أروع، أكثر سحر، أكثر متعة، أكثر جمال، أكثر احتفالية، أكثر روعة. ليلة تاريخية بهمسة، بلمسة، برأسية ولا أروع، حيث كان القصير ميشايل يدلين بكرة خطيرة وتمريرة وفرصة، ولكن سافيتش يتدخل. هل كان في الأصل تسلل؟ نعم. أمام خلف المدافعين، جميلة وفرصة متاحة، لكن جحفلي في التغطية. الحكم لا يشير إلى شيء، اللاعب يستمر بتغطية من جانب جحفلي. إذن سيداتي وسادتي بهذه الصورة وأمام الجميع، حكم الاقتدار ليوب أمام الوطيان. نعم، من غيره ليوب، من لها غير ليوب. ميسي يسجل هدف ثاني لإنتر ميامي، يعيدهم في أجواء المباراة بضربة رائعة جدا من علامة الجزاء. انتر جميل، رويز مرة ثانية وتسديده، يا إلهي مستحيلة يا إنتر ميامي. يا الله، دقيقتين كانت كافية لقلب الموازين في كينغدوم أرينا. الله على هذا السيناريو، الله على هذه اللقطة، الله على هذه اللعبة، الله على لمسة رويز اللي تسبب في ركلة جزاء وسجل هدف رائع للغاية.
كأنه تعلم من ليو. اللعب بجانب ليو بروعة كبيرة من جانب رويز في زاوية جوردي ألبا. كرة من جانب مالكوم، عرضية راسية جميلة لكنها في يد الحارس. حلوة من جانب مترو براسية رائعة، لكن كالندر يتصدى بتألق كبير من جانب دار. لمسة بينية خطيرة إيرانية وكرة في الشباك الجانبية. يا إلهي، لقطة خطيرة من جانب الحمدان. هذه كانت قريبة. لقد كان الحمدان على اعتاب المرمى، كان بالإمكان أفضل مما كان. إلى سافيتش، تمريرة الرد جميلة خطيرة وتمريرة خطيرة لكنها في يد الحارس. الله على كرة، الله على لمسة ولا أروع. تدخل وكرة أمامية خطيرة باتجاه سواريز. لويزيتو بتسديدة ولكن لوطيات تألق فيها تسلل. كم مرة وقعت في الفخة يا مالكوم، مرة مالكوم عدى مالكوم تسديدة لكنها بيد الحارس. هي في هذه الأفلام، هل هي هلالية في هذه اللقطة؟ خطيرة وفرصة لكنها مرت. جميلة العرضية من لودي، جميلة من لودي، لكن جحفري أضاع الكرة وضاع الطريق. فرصة كانت في المتناول في ميسي. تمريرة جميلة خطيرة لجوردي ألبا داخل منطقة الجزاء كرة، لكن جحفري يتدخل. كان في تسلل. كم مرة صفر حكم اللقاء على وجود حالة تسلل على فريق انتر مالكوم خطيرة على اليمين والتمريرة اليمين، لكن الدفاع تدخل. ضيع وقف المرتدة خطيرة لمصلحة ميسي محاول اختراق الدفاع. بينية جميلة ولكن الوطيان أقرب. خطيرة غريزيال أي ليو، أي انطلاقة جميلة من جانب ميسي. أعطاك على اعتاب المرمى، وزع الهدايا والحلويات وأروع التمريرات والسحر على المستطيل الأخضر. جاي ميشيل محاول على جهة اليمين خطيرة هلالية بكرة عرضية. فرصة بالراس يا مالكوم بالضربة القاضية الرائعة. وقتك يا مالكوم تايم، مالكوم الكبير، مالكوم يا عيني مالكوم. الضربة الرأس العالية، القوة بعد ثواني من خروج اليوم. الهلال يخطف الرائع. اللمسة واللعبة ساحرة، العرضية جميلة ومالكوم في كل مكان. الجناح حصان على أهداف ومسجل أهداف. دي بقى دي زفارة، حاجات معمولة بحرفية غريبة. طبعا احنا عشان نوصل لها بنفضل نلف حوالينها كده. بتحط حضرتك العجينة او الحاجة اللي هتزفر بيها هنا، الزفر اللي هتنزله المية، وتروح قافل دي كده، مستحيل هتفتح. فيها من تحت علاقة هي بتتعلق في الخيط اللي هتنزل بيه الزفارة، ومن تحت مدور بتنزلها في الميه تزفر لك المكان بتاع اللي هتصطاد منه. ودي زفاره نوع تاني وفيها اصغر من كده. حاجات يا جماعه تحف. الناس دي بجد، انا صياد بقالي سنين، بنصطاد من زمان. انا ما وردش عليا الحاجات دي يا جماعه بجد، انا مش عيب لو اقول كده، بس الحاجات دي ما وردتش عليا. الحاجات دي لها معنى، والحاجات ديت بدل ما تزفر مثلا 2 كيلو غله مثلا، انت ممكن تحط فيها مثلا الضيقه دي او الضيقه دي اكتر، تتغلى لما تتعمل في العجينه يا عم عبد. والغله وتتعمل في العجين، وتروح حاطط فيها الغله، تفضل الغله ايه، حبيتين اللي يقدروا ينتشوهم وتصطاد من جنبها. ده بالنسبه لصيدنا احنا، انما هي معموله للناس بتوع البحر. حاجه تحفه. انا الفيديو ده وريت لكم الزفارات دي، الفيديو ده هوريكم حته دي مفاجاه. اشوفكم على خير، استنونا الفيديو الجاي مع الف مليون سلامه.